السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى هنتكلم مع بعض على توقعات غدا بإذن الله السبت الموافق 19 سبتمبر 19 أيلول لعام 2020 لأصحاب برج الثور. أصحاب برج الثور واليوم بشكل عام مبدئيا كده مازال القمر متواجد معانا في برج الميزان الهوائي، فبتكون فترة لازم صاحب برج الثور يهتم فيها جدا جدا بصحته، علشان منعا لأي عارض صحي ممكن ان هو يحصل معاك صاحب برج الثور. كمان بنلاقيك خلال اليوم مهتم جدا بالأهل، بالأبناء، بالبيت، بالعيلة، بالأسرة، كل دي من خلال اهتماماتك. تعالوا مع بعض نشوف يوم برج الثور بشكل عام. يمكن عندك حاجتين أو عرضين أنت بتختار منهم، سواء العرضين دول خاصين بالعمل أو عرضين حتى خاصين بحب أو علاقة جديدة. عايزة أقول لكم كمان حاول أن أنت تركز كويس قوي قبل ما تختار ما بين العرضين دول، لأنهم الاتنين كويسين الاتنين حلوين ولكن في حاجة أحسن من التانية، فحاول تركز علشان تقدر تختار صح. أهم حاجة إنك تحافظ جدا على صحتك خلال اليوم وتبعد تماما عن إن أنت ترهق نفسك. حاول كمان تلطف الأجواء مع زمايلك في العمل، حاول تعمل بعض التغيرات أو الإصلاحات الجديدة ما بينك وما بينهم في العمل، وحاول إن أنت تقدم وقتك وجهدك في ان انت تطور من الشغل بتاعك علشان تكون مميز بين الناس المحيطة بيك او بين زمايلك في العمل، لان ده هيكون ليه تقدير كبير جدا من الرئيس بتاعك او المدير بتاعك او الادارة اللي انت شغال فيها. ده هيرفع من شأنك كتير واحتمال توصل لترقية او مكافأة في العمل. عايزة اقول لكم عندكم يعني افكار بطريقة رهيبة لا حصر لها، بمعنى أصح عدد من الأفكار أنت بتقدر تبتكرها صاحب برج الثور، ولكن بسبب ان انت مشغول او عقلك وتفكيرك مشغول فمش قادر تدونها او ان انت تقعد مع نفسك او تكتبها. لا، لازم تقعد مع نفسك وتكتب الافكار دي كلها، لان تدوينك للافكار سواء بورقة او قلم او ان انت هتكتبها على الموبايل بتاعك، لما تيجي ترجع لها قريب بإذن الله هتقدر تطلع منها تطوير كبير جدا لحياتك وهتطور بيها من حياتك. الأفكار دي حلوة جدا جدا، ممكن تكون أفكار خاصة بمشروع، أفكار خاصة بعمل، أفكار خاصة بتطوير نفسك أنت وتطوير ذاتك، أفكار خاصة بتطوير بيتك وأسرتك، فدي كلها حاجات هتساعدك كتير. أفكار خاصة بتطوير مثلا شكلك ومظهرك وحياتك بشكل عام، ففي تطوير وفي أفكار حلوة جدا لازم ان انت تكتبها صاحب برج الثور علشان ما تروحش من بالك أو تنساها. عايزة اقول لكم كمان حاولوا خلال اليوم ان انتوا تلعبوا رياضة، حاول ان انت ما تحملش نفسك فوق طاقتك او ان انت تفكر كتير جدا فعقلك يتعبك او تحس بضغط عصبي عليك من كتر التفكير، وده هيخليك تنفعل. لو انت حسيت بضغط عصبي ده هيخليك تنفعل، فخليك حذر جدا على صحتك وخد بالك جدا على صحتك. يمكن البعض منكم في علاقة فيها الطرف الآخر بينزعج شوية من ردود أفعالك اللي ساعات بتكون قاسية، ساعات بتكون فيها انفعال، ساعات بتكون غضبان جدا أو سريع الغضب، لكن كل الأسباب ما تستحقش إنك انت تنفعل بالشكل ده، فهدي نفسك شوية صاحب برج الثور. بعضكم بيتنقل من مرحلة لمرحلة تانية خالص، خاصة في العمل بتلاقي تجديد في حياتك العملية، علاقتك مع زمايلك حلوة جدا، ويمكن بتفكر ان انت مثلا ترفه عن نفسك او تخرج. حاول ان انت تعمل ده علشان تكون مرتاح اكتر ومن جواك شاعر براحة شديدة صاحب برج الثور. برج الثور من الناس او من الابراج المختلفة تماما، يمكن عندكم خيال واسع جدا، بتقدر تقوم باي مهمة وعلى اكمل وجه، ولكن هتكون بسبب ده شخص مشهور قوي، يعني هتكون مشهور في المجال بتاعك لان انت شخص مختلف، شخص خيالك واسع، بتقدر اي مهمة تقوم بيها، فده اللي هيخليك مشهور في المجال بتاعك او هتحصل على ترقية او زيادة في المرتب او مكافأة زي ما قلنا. فحاول ان انت فعلا تشتغل على نفسك لانك شخص مميز جدا جدا صاحب برج الثور. حاول تخفي الجوانب السلبية قدام رؤسائك او قدام زمايلك،
حاول ان انت ما تبينش سلبياتك، دايما بين الايجابيات، ودايما بين الطاقة اللي عندك الحلوة، ودايما ما تتعصبش او تنفعل، لان ده هيكون في مصلحتك جدا. عدم العصبية والانفعال وانك تبين الجانب الايجابي ده هيكون في صالحك، لانك هتحصل باذن الله على مكافأة او ترقية زي ما قلنا ان شاء الله. حاول ان انت ما تكونش جافي مع الشريك، او ما يكونش العواطف عندك فيها برود، او ان انت مش بتتكلم، مش بتعبر عن اللي جواك، في نفور شوية او في جفاء من ناحيتك تجاه الطرف الاخر، لان الامور هترجع لوضعها الطبيعي معاك، بس لو انت كنت مرن شوية وضحيت شوية من اجل الطرف الاخر او شريك الحياة. غير كده يومك حلو جدا جدا. يمكن بعضكم بيجيله دعوة مثلا يحضر مناسبة، او يحضر مثلا لقاء مع حد او حاجة زي كده، فبتجيلك دعوة وبتروح المكان دوت، او بتروح مكان حتى ترفه فيه عن نفسك شوية. صاحب برج الثور، حاول تتابع امورك بشكل مباشر، حاول ان انت تنفذ اي حاجة بتخطر في بالك تنفذها، لانها هتكون في طريق النجاح ليك، او هتكون سبب في انك انت تنجح في حياتك بشكل عام بإذن الله. تعالوا بقى نتكلم مع بعض على طالع برج الثور خلال اليوم. طالع برج الثور بتحاولوا تعملوا كل ما في وسعكم وكل ما في مقدراتكم في ان انتوا تكون حالتكم الصحية احسن وافضل، وانك تدي الصحة هي الاولوية في حياتك، او يكون ليها الاولوية في حياتك. يمكن وعدت نفسك كتير انك تهتم بصحتك، تمشي على نظام غذائي، تعمل رجيم، تروح تلعب رياضة، كل الحاجات دي بينك وبين نفسك عاوز تعملها، ولكن ولا مرة كملت للآخر، او ما كانش عندك إرادة ان انت تكمل. لا، حاول خلال الفترة دي انك ترتب كل حاجة معاك، الامور هتبقى حلوة قوي قوي، في البيت، في البيئة اللي انت بتعيش فيها، في المجتمع اللي انت بتعيش فيه، في العمل اللي انت بتشتغل فيه، هتلاقي الدنيا معاك مشيت حلوة جدا، وهتلاقي كمان الوضع العاطفي عندك خلال اليوم بقى احسن وبقى مستقر اكتر. صاحب برج الثور، تعالوا بقى نتكلم مع بعض على تأثير الفلك والقمر ونصيحة الفلك لأصحاب برج الثور. بالنسبة للناحية العائلية وعلى المستوى العملي أو المهني، القمر خلال اليوم زي ما احنا متفقين في برج الميزان، وتحديدا عندك في بيتك السادس أو في المنزل السادس. ده بيخلي صاحب برج الثور عنده حركة، عنده طاقة، عنده نشاط، مهتم جدا بكل أمور الخاصة بالعمل والمهنة، وكل الأمور الخاصة بالبيت والمنزل والأسرة. فأنت منوع اليوم بتاعك بين اهتماماتك العملية وبين اهتماماتك المنزلية وواجباتك تجاه المنزل أو الأسرة. بالنسبة للوضع العاطفي أو الاجتماعي، بتكون شخص يقظ جدا، واعي جدا ان الناس اللي حواليك ليهم حق عليك زي ما انت ليك حق عليهم، فبتدي كل واحد حقوقه، بتتعامل بما يرضي الله، بتتعامل بشكل ذكي جدا مع الناس اللي حواليك بطريقة الأخذ والعطاء، مش ان انت بس تاخد، لا ان انت بتاخد وبتدي. فدي حاجة كويسة جدا منك صاحب برج الثور ان انت تعمل كده، او انك انت تتعامل بالشكل ده. هتلاقي ليك شعبية كبيرة جدا، هتلاقي ناس كتير جدا بتحبك، ناس كتير هتكون منجذبة ليك بطريقتك الجميلة، بكلامك اللبق، بتفاؤلك دايما، انك شخص دايما متفائل، دايما الابتسامة على وجهك. فده هيكون احسن بالنسبة لك كتير، وهيطور كتير من حياتك، وهيريح كتير من نفسيتك. يمكن خلال اليوم بنلاقيك بتقابل بعض أشخاص أو شخص بقالك كتير جدا وبقالك زمن ما شفتهوش، أو في شخص كده وانت قاعد مع نفسك ان انت تقابله، أو فكرت فيه فقلبك اتلهف ناحيته، فنفسك ان انت تتصل بيه أو تكلمه أو ان انت تقابله بالفعل. أصحاب برج الثور فترة رائعة جدا جدا. عايزة أقول لكم عندكم خلال اليوم اتصالات حلوة قوي، وبيكون في برضو لقاءات جميلة جدا جدا خلال اليوم. علاقتك بالناس المقربين ليك وعلاقتك بالغرباء حتى عنك في تقوية في الروابط حلوة جدا، وعلاقة حلوة جدا بينك وبين الناس المحيطين بيك، فبتقدر ان انت تقنع اي حد وتأثر في اي حد خلال اليوم بوجهة نظرك وبكلامك الحلو. اهم شيء انتبه بس على الانفعالات، حاول ان انت ما توصلش الامور انها تكبر منك، او انها تتأثر بالانفعالات اللي عندك. حاول ان انت
تهتم قوي بصحتك، لان بعضكم انا شايفاه عنده مشاكل في المفاصل او العظام او حتى مشاكل في الرقبة، فخدوا بالكم قوي وحافظوا على صحتكم. اتمنى لكم طبعا يوم سعيد، وبكده اكون خلصت معاكم التوقعات. يا رب الفيديو يكون عجبكم، واشوفكم باذن الله غدا في توقعات جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.